الله قص ناظر شلون. والله سيدة هندسة. ها هندسة. بعدين سبحان الله. تشيله وتحطه وكر له عشان للبيض قال. شو غبته ببريشة. ايه شو اقول لك. سبحان الله. ايوه بعدين ناظر شلون قص. شوف هذه وين حطته. تبي تحطه علشان عياله. شوف شلون. سبحان الله. الله اكبر. لا ويقص بالمقاس. شيء شي. خلق فهدى. سبحان الله. خالق ما في. خلق فهدى. والله لو تشوف ينطن البيت نطي ما تصدق. سبحان الله. انا اتوقع انه يحط له شو اسمه جنحان زول. لا تشيله وتوديه للشارع.